السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديقة التجارب العلمية أو كما تعرفونها جميعا حديقة الحامة التي تعد من أجمل 5 حدائق في العالم. من لديه سؤال؟ كم تضم نوعا من الأشجار؟ تضم 2500 نوعا من الأشجار والنباتات موزعة على الطراز الفرنسي والإنجليزي. من أيضا؟ كم مساحتها؟ سؤال جيد يا أيمن، تبلغ مساحتها 32 هكتارا. أزيدكم علما، فيها أيضا أنواع مختلفة من الأشجار مثل أشجار النخيل وأشجار البيلسان وأشجار البلميط والخيزران. كما تعلمون أن للشجرة فوائد، هل تعلمون بعضها؟ تقوم الشجرة بتزويد الجو بعنصر الأكسجين الضروري للتنفس وتنقيته من غاز ثاني أكسيد الكربون. فمثلا الشجرة المتوسطة تنتج 140 لتر من الأكسجين وتمتص حوالي 107 كيلوغرام من ثاني أكسيد الكربون. أحسنت، جيد جدا. ومن أيضا؟ الشجرة تعطينا الظل والروائح الزكية الطيبة كأشجار الياسمين. جيد جدا. كما أننا نستفيد من الشجرة لأنها تعطينا من خشبها لكي نصنع به الأثاث المنزلية مثل الكراسي والطاولات الخشبية، وأنها تعطينا بعض الثمار مثل التفاح والخوخ والبرتقال. تفضلوا معي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على رسول صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. هل هناك من لديه حديث آخر؟ تفضلي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غرس غرسا أو زرع زرعا فأكل منه طيرا أو إنسانا أو بهيمة إلا كان له به صدقة. انتهت جولتنا لليوم. في جولة أخرى إن شاء الله. إلى اللقاء.